السلام عليكم اخوان، مرحبا بكم في القناه ديالي. اول فيديو غادي ندير ليه واحد البروبليم دابا اللي شفتو في الجروب بزاف تيبان، هو المشكل ديال جوجل بلاي في بعض التلفازات ديال الاندرويد خاصه تسهل. انا كانت عندي مكونيكتيا ديجا، رينيسياليزي التلفازه باش نشوف بروبليم شنو هو اكزاكتومون. هذا هو الميساج اللي تيعطي العباد الله اكثريه. المهم حنا غادي نشوفوا الحل اللي ممكن اننا نديروا لهاد المشكل هذا. شنو ممكن يدار له. شويه نعاودوا نرجعوا. السلام عليكم. اول حاجه اللي غادي نديروا اللي يمكننا نديروا باش نعالجوا هذا المشكل هذا، سواء غادي نعالجوا المشكل ديال جوجل بلاي ستور، ولا غادي نخدموا بواحد لابليكاسيون بحال اخرى بحال البلاي ستور. هاد لابليكاسيون سميتها ابتايد. هذه باش تانستالي لابتايد في تلفازات اندرويد عندها واحد طريقه خاصه باش انستاليهم، وتتحتاج بعض التطبيقات واحده اخرى باش تخدمهم. اول حاجه تمشيو للاب ستور ديال التلفازه الاولاني، ندخلوا ليه. بيان سور التلفازه خصها تكون كونيكتيه في الويفي بطبيعه الحال. تمشيو للكاتيجوري هذه هنايا، تنهبطوا لليوتيليتي هذه هنا، وتنانستاليو هاد لابليكاسيون هادي هي سميتها اس فايل اكسبلور. هاد لابليكاسيون تتعاوننا باش الا تيليشارجينا لي زابليكاسيون دي سمحوا لي الا تيليشارجينا دي فيشي ا بي كا من الحاسوب، باش نهزوهم في كلي اس بي ونركبوهم في التلفازه باش نخدمو. تكلوا على انستاليو فايل اكسبلورر اكسبلور. سمحوا لي ياخد شويه الوقت باش يتانستالا. تياخد شويه ديال الوقت باش يتانستالا. المهم على وقت اللي ميتانستالا هادي، انا عندي الحاسوب مكونيكتي بالكابل اش تي ام مع التلفازه ديالي. غادي نمشيو للسورس، ولكن قبل ما نمشيو للسورس خصنا نساينو لا فان د لانستالاسيون باش ممكن ندوزو لاش تي ام باش تيليشارجيو لي فيشي ا بي كا اللي غادي نحتاجهم. انا غندير بوز على الوقت اللي غادي. ها هو دابا الفيشي ديالنا هو تانستالا، لابليكاسيون ديالنا تانستالات. حنا عندنا غرض بهاد لابليكاسيون لي باش نانستاليو لي فيشي ا بي كا. كما قلت لكم عندي الحاسوب انايا مكونيكتي مع التلفازه. غنخرج من هنايا، نخرج من هنا. فوالا غادي نمشي لتي في، غنمشي ل اش تي ام اي 2. عندي التلفازه في اش تي، عندي الحاسوب في اش تي ام اي 2 اش تي ام اي 1 اش تي ام اي 1. فوالا داكور. هنايا هادو نحيد هادشي هذا ما ندير فيه. دابا عندنا الغرض جوج ديال لي فيشي. غادي نتيليشارجيو ابتويد تي في. ابتويد تي في علاش ابتويد تي في؟ لان تتخدم التليكوموند. كاينه ابتويد اللي تتكون ديال التاكتيل، يعني ديال لي سمارتفون و التابلت. هذيك الا بغيتي تخدمها في التلفازه خاصك باش تخدم مرتاح فيها، خاصك تخدم بسوري سون فيل. حنا غادي نتيليشارجيو دابا ابسوليت تي في اللي غادي نتيليشارجيوها. هي غادي نمشيو نهزوها من السيت ديالهم نيشان
غاديش ندوزو شي بلاصة وحدة أخرى. فيناهي هادي أبلي كاميرا أبسايد مالديفيا هنا أبسايد. واخا نحيدو نديرو أبسايد بوحديتها في ريشيرش جوجل باش يعطينا لو سيت ديالهم شنو هو. أبليكاسيون أندرويد هنايا هنا تلقى مجموعة ديال هنا تدخل. لا سمحوا لي ماشي هنايا، تمشي لتيليشارجي تروف هادي الاول باش ندخلو من لاكري ديال الستيك كاريمون باش يبان لينا داكشي. غادي نهزو انستالي لابليكاسيون ابسايد. غادي نمشيو نشوفو فين كاين لو لين اللي غيعطيني ديال ابليكاسيون ابسايد تي في ديال تحتانية هنايا. هيا تمشي تدير تيليشارجي ابسايد تي في. هاي انا تيليشارجيتها، انا غنحطها في البيرو عندي في البيرو هنايا. انا غادي ندير نكري ان دوسي في البيرو، نكري مثلا نقول سميوه اب او تي enregistré. غادي نرجعو لهنا نحاولو نتيليشارجيو تا جوجل بلاي ستور ابيك. نحاول نتيليشارجيو من اب ستور هنايا. تيليشارجيو من داكوغ. دابا عندنا جوج حلول، عندنا الابسايد ولا عندنا هاد الميزاجور ديال جوجل بلاي. الا كانت غدوز لنا هنايا تخدم لنا، غادي نفيريفيو نقلبو نشوفو لي فيرسون لي ديجا كاينين دي فيرسون قدام ديال بريسيدون وما هادو. داكوغ حنا نحاولو نتيليشارجيو لا ديرنيير فيرسون نشوفو شنو تخدم. لينا بارفوا لا ديرنيير فيرسون ما تخدمش. علاش؟ على حساب سميتو على حساب نقولك على حساب لي ماتيريال شنو اللي عندنا حنايا الفازا ولا الاندرويد ولا سمارت فون ولا الطابليت شنو هي، واش فيها فيرسون قديمه ديال اللو اس ديالها ولا فيرسون جديده. نديرو ديرني فيرسيون تيليشارجيو هادي تيليشارجيو هادي هي نديرو تاهي هنايا. شنو غنحتاجو عاوتاني؟ غنحتاجو حتى شي حاجه واحده اخرى صافي مرة بعيدة. فوالا دابا نمشي ندير لا كلي اس بي ديالي في الحاسوب ونهز لا كلي اس بي ونركبها في التلفازه. انا درت لا كلي اس بي في التلفازه في الحاسوب ركبتها. غادي نمشي للطوسي ديالي اللي ركبت اللي درت في سميتو هذا اللي كريتو في البيرو. غندير كوبي، غادي نمشي نحطو لا كلمة مصيبات. فوالا هاهي لا كلي طلعت. غندير هنايا غنهز داك الفيشي غادي نحطو هنا. فوالا هكا اجيكتي. دابا غادي نهز لا كلي اس بي ديالي وغادي نركبها في لو بور اس بي ديال التلفازه ونرد بالي
باش ما ندخلش لاكلي يو اس بي مقلوبه ولا شي حاجه باش ما نطرطقش لي بورت ديال اليو اس بي ديال التلفازه، وراه سونسيبل حتى التلفازه باش تحركها. حاول انك ملي كنتي ضروري غتهز شي شيول هادي ما تجراش من الجناب هكا، تدفعها تجرها ولا تعوج لها باش ماشي تطبق ليها الدار ديالها، لان الدار عندهم هادو رقاقين بزاف. انت تركب لاكلي تعطيك دو ميساج، تعطيك ميساج ديال او اس اكسبلورر فيشي، تعطيك ميساج ديال سميتو ديال السيستم ديال التلفاز، يقولك واش نحل ديال السيستم التلفازه ما دير ليه انولي. هاد الميساج هذا اللي غادي دير غادي اوفرير اس اكسبلورر فيشي بور لا كونيكسيون دو سو بيريفيريك. التيليكوموند ديالك بطبيعه الحال غادي تمشي اوكي، ماشي بلا سوري لان لا سوري تخدم بالبيسي. التيليكوموند ديالك تمشي اوكي، تدير اوكي. فوالا احنا جينا هنا دابا غادي نمشيو نعمل سيدي فلاش اغوش، وغادي نمشيو هنايا نمشيو لاب هادي ابليكاسيون. هادي تمشي لابليكاسيون هنايا تلقى لا اسمح لي ماشي هادي تمشي لوكال تتمشي بيريفيريك، لا ماشي بيريفيريك، تتمشي هادي تدير لها اوفرير، هاي تتمشي لاكلي هي هاديك دابا عندي انا 5 2 بي 8 سي 1، تتمشي ليها وتدير لها اوفرير بالطريقه كما تشوفوا. تمشيو للدوسي ديالنا اللي تيليشارجينا، وهذا ابليكاسيون بور تي في. غادي نبداو نشوفوا جوجل بلاي، نشوفوا واش غتخدم. نبداو بجوجل بلاي هي الاولى لابليكا ديالها، حنا نبداو بها. تدير ليه هنايا انستالي، تتمشي لانستالي، سينو لانستالاسيون ديال لابليكاسيون 12. هانتوما كما لاحظتوا راه ما تانستالاش غالبا لان لا فيرسيون ديال جوجل بلاي ستور هذه ديال لابليكا ماشي كومباتيبل مع التلفازه، خصنا نطيحوا على بون فيرسيون. بون حنا دابا نحيدو من هنايا، نخرجو من هادي، نمشيو نانستاليو الابسايد اللي هو الالتيرناتيف البديل ديال بلاي جوجل بلاي ستور. تيليشارجيوها جوجل بلاي، انستالي، هي انستالي، تمشي انستالي تحت. la fin de l'installation. ثم دابا كما تلاحظوا هو سالا لانستالاسيون ديال الابسايد. تنمشيو بهادي نديرو اوكي، نخرجو من لابليكاسيون كامله، صايلينا سالينا من هادي.
نرجعوا لي زابليكاسيون ديالنا هادو هنا تنمشيو تو لي زابليكاسيون تلقاو ابتويد. هاهي عندنا مانستالي هنايا، كليكيو على ابتويد كاع لي زابليكاسيون اللي تيكونوا عندنا في بلاي ستور تيكون كاينين هنايا، وهذا احسن. هذا تعطيك بزاف. علاش؟ بلاي ستور ديال التلفازات اندرويد ماشي ما تيخدمش بلا ميم فاصون باش يخدم بلاي ستور ديال لي طابليت وديال لي سمارت فون. الطابليت والسمارت فون على انترفاس واحد اخر، وعندك اختيارات بزاف. راه ما تفرج، راه ما تيليشارجي هادشي هذا. في التلفازات دايرين فيهم واحد نيفو دو سيكوريتي بشكل ديالهم خاص بهم، واخا بلاي ستور، ولكن ما عندكش اختيار بزاف، ما عندكش فيها اختيارات بزاف. واخا حنا غادي نمشيو نديرو اوكي. هنايا تتلقى عندك هما لي زابليكاسيون تيهبطو كاملين. اي ابليكاسيون بغيتيها غادي تلقاها هنايا. تمشي للريشيرش، تكتب في الريشيرش شنو هي لابليكاسيون اللي بغيتي وهادي. وانا تنفضل في الخدمه اون جينيرال هنا تنفضل الخدمه بلا سوري سون فيل، تخدم بها مرتاح ترونكيل. داكوغ. هنا نهبطو نمشي نشوفو مي زابليكاسيون شنو عطاتنا هكا. هاهي هنا نمشيو لهادي، نهبطو هنا نمشيو بلاي ستور. شوفو بلاي ستور هادي شنو عطاتنا هنا. عطاتنا انا سيدي هاي تتفعل كونيكسيون، يعني ها ميم شوز غادي نرجعو تعطينا شي ميزاجور. خصنا نشوفو كيفاش نخرجو لا ميزاجور من هنايا. هنا المهم دابا هذا مشكل اخر. هاد المشكل هذا غادي نشوفو ليه حل اخر ديالو. غادي نمشيو مثلا شنو بغينا نتيليشارجو. بغينا نديرو مثلا عندك هذيك يوتيوب فور اندرويد تي في، تيليشارجي هادي هي ديرلا انستالي. انا مثالي الانستالاسيون ديالها. فوالا هاهي انستالات. تعطينا هاد الانترفاس بحال هكا. عندك جوج اختيارات، يا تدير سي كونيكتي يا تدير انيوغي. حنا غنديرو في هاد اللحظه غنديرو انيوغي، ما نديروش سي كونيكتي لان عندنا بروبليم ديال جوجل بلاي ستور. علاش؟ حيت يوتيوب تيخدم بلو كونت تا هو. الا بغيتي تبيرسوناليزيه، بغيتي تبيرسوناليزي يطلع لك لو كونتوني اللي نتا مولف تفرج فيه، وهادي اللي عندك مثلا في التليفون ديالك ولا اللي عندك في البيسي ديالك. الا كنتي تكونيكتي كروم بلو كونت ديالك تا هويا. لا بور لانستون ميمكنناش نتكونيكتاو في بلاي ستور. دير انيوغي. هنايا تيطلع عندك بزاف ديال سميتو هما الفيديوهات، تقدر تخدم اللي بغيتي. يعني انا تنفضل نستخدم ابتويد اكثر ما تنخدم بلاي ستور. لان بلاي ستور تيبقى محدود في التلفازات اون جينيرال. التلفازات اي كما بغات تكون تلفازه اندرويد، كانت سامسونج، كانت فيليبس، كانت
كانت تي سي ال، كانت من دوك الخاصين فيزيو، دوك التلفازات ديال الباد كام. كانت ال جي، كانت سوني. يعني اي تلفازه اللي كانت تخدم سيستم اندرويد بلاي ستور فيها محدود، بلاي ستور ديالها تيكون ديما محدود. وعندك اب ستور ديال اللي عندك فيها هي مزيانه، عندك فيها اختيارات بزاف، وعندك فيها بزاف ديال التطبيقات اللي يمكن تيليشارجيهم تقدر تخدم بهم هنايا، ولا ميم اللي تيكونوا في بلاي ستور ديال جوجل. دابا نتمنى ان تكونوا شو دابا هاد الطريقه كيفاش نخدموا لي زابليكاسيون، يعني ماشي شي حاجه اللي صعيبه، في متناول ديال اليد ان دار. ونتمنى ما يكون عجبكم هذا الفيديو هذا ويساعدكم باش تبروغراميو لي بي في ديالكم، ونطلبوا من الله ينزل علينا شويه ديال الرحمه ديالو، والله يبعد علينا هذا الوباء، والله ينجينا وينجيكم، ورمضان كريم.